Salam alaikum l'équipe, j'espère que vous allez bien. Récemment, je vous ai demandé votre avis sur la page. Elle a le contenu, t'as le prochain tuto. Et à la demande de Taïeb Mazri, Nazim Ben, قالوا نديرو des tutos على le traitement. نبداو le premier tour sur Lightroom, نديرو un tour global, نشوفو كاع Lightroom comment ça fonctionne. كيفاش ملي تمبورتيو اون فوتو حتى تكملوها وتكسبورتيوها. بون غير تفتحوا لايتروم تجيكم هاد لا فاصاد بيبليوتيك هنايا من الفوق، تجيكم هاد لا فاصاد وتجيكم كري ما فيهاش هاد لي فوتو. هنا جبت دو زيكزامبل ما تفهمكم علاش برك. من بعد تلقاو هادي من الفوق عندكم بيبليوتيك ديفلوبمون كارت ليف، من بعد نشوفوهم. هنا عندكم تو سكي فو ديسك دور، هنا عندكم الديسك دور تاعكم. هنا عندكم لي مود d'affichage la grille بزاف لي فوتو، اون فوتو اون غران ودني بلي فلاش نورمال. عندك مود اكس يغريك تكومباري هاد لا فوتو مع هادي، تصور زعما زوج كيف كيف ولا با ترو امبورطون. من عندك ليستوغرام تو سكي بريسيت حاب ديرو ديريكت. باش تامبورتيو لي فوتو في لايتروم، امبورتي سيليكسيوني ديسك دور تاعك ماك حط فيه تصويرة 5 فوتو. فوالا كي تروح تامبورتي دي فوتو تجيك هكذا. كي يكون عندك دي فوتو ديجا مامبورتين تما ما تقدرش تسيليكسيونيهم، يجوك هكذا. هاد لي دو فوتو هما اللي شفتهم قبيله، هما اللي هم ديجا مامبورتين، واللي ماشي مامبورتين تقدروا تسيليكسيونيهم. سيليكسيوني تو تسيليكسيوني تو هاد لي بوطون امبورط. فوالا تجيكم كاع لي زيماج هادوك اللي عندكم في لا بيبليوتيك. سكي فو سافوار سي كو تقدروا تبدلوا من دوسي لدوسي. منا باغ تبدلوا منا عندكم دي فوتو امبورتي دي زوتر دوسي، تقدروا تبدلوا فاسيلمون. فوالا بور لو تريتمون د فوتو ما حشتيه. بون تقدروا زعما باغ اكزومبل عندكم دي فوتو مصورين افيك دي ديفيرونت كاميرا، منا تفلتريو ديريكت. باغ اكزومبل هادو هما ديريكت بجو برو هيرو 4. نحب كا اللي مصورين بالكانون، فوالا مصورين بالكانون لي ب 50 مليمتر، فوالا افيك 28 مليمتر. فوالا يفلتري لك كلش، عنده كلش لي زانفورماسيون، يفلتري كلش فاسيلمون. تحب دير فلتراج تاع لا سيليكسيون تاعك لي فوتو زعما هذا تبدل اكسبوزيسيون. هنايا تشوفها نديرو جي تزيد شويه في الاكسبوزيسيون، تنقص بلا بلا كونتراست، دي حاجه خفيفه. هي لو ميو تو ريتابلير، لو ميو هي نروح الموديل هذا، موديل ديفلوبمون. الموديل ديفلوبمون تبدل كاع لا فاصاد، لا بار تقدروا تدخلوها كاع لي بار تقدروا تدخلوا على الخروج اما بيان لا فلاش لتحت. فوالا هنا عندنا نوتر هيستوغرام، هنا عندنا لا فوتو، هنا عندنا لي بريسيت. شو واحد مريقل يعفسها ديجا دونك يستعملها ديريكت. تاك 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 سي با واش مريقلين نوغ بلان. جينيرالمون تحت يجي ليستوريك. فوالا هاوليك ليستوريك تحبو تولو اللور يسايزي بارامتر ولا ان كونترول زد يفريها سي بلو رابيد. اخرنا نعمل بريسيت. نبداو هنايا بصح كاع راهو يدور هنا من هذا الكوتي. هذا هو الموديل ديفلوب. فو سافوار كو هادو كاع سون ديزون سي موديل تقدروا تخرجوا غير واش تسحقوا، تقدروا تخرجوهم كاع على فوا سا ديبون نتوما لي ديزير تاعكم. نبداو من الفوق. من الفوق عندنا لا طومبيراتور وعندنا لا تنت. بون قبلها نسكمو شويه ليكسبوزيسيون، ليستوغرام تاعنا طالع، نسكمو شويه ليكسبوزيسيون. فوالا تاع هاد ليماج كونتراست. بون ليكسبوزيسيون كوفقتولها كاع لا لومينوزيتي اللي عندنا في لي زابليكاسيون في التليفون، واش لومينوزيتي ولا هي ليكسبوزيسيون. كونتراست واش يدير؟ كونتراست يحكم لي بلون يزيد يبيضهم ولي نوار يزيد يظلمهم. تما كي نزيد كونتراست هاوليك، كي نقصو هاوليك
لي كولور يعاودو يخرجو كتر تما. اذا كانت اون كولور كلار تولي فونسي. الالغوريثم تاعو في لي كولور مش كيما تاع ساتوراسيون ولا تاع الفيبرونس، ماشي كيف صح. قلنا كونتراست الحال. بعد عندنا لي اوت لومير. لي اوت لومير هو سلايدر عندو كاع كي تزيدهم يزيد الضو، كي تنقصهم ينقص الضو. بصح هنايا شغل في اون بارتي بيان بريسيز ماشي في كاع ليماج. كيما راكو تشوفو كي نبوجي هنايا ويتبدل هنايا باسكو كاين اون اوت لومير. هنا ما تبوجيش، هنا ما تبدل والو باسكو سي سومبر، سي با افيكتي بار سا. كي تشوفو ليستوغرام سافا رياجير على هاد لابارتي برك. تقدر تحكم ليستوغرام ودني ديريكت. ومن بعد عندنا لي زومبر. لي زومبر كيف كيف هادي هي بيضا ما فيهاش لي زومبر تما ما تتقاصش بليفي تاعنا. كي تزيد غير من تحت وتنقص غير من تحت. لي بلون هما دي اوت لومير مي بلوز انتونس بيوضا بزاف. اي لي نوار كيف كيف دي زومبر بوكو بلوز انتونس. دوكا لا كلارتي. لا كلارتي سي كوا؟ لا كلارتي شغل تبين لي ديتاي. فوالا كي تحبوا تحكموا سلايدر تشوفوا واش يدير دايما زيد ماكسيموم نقص ماكسيموم. كان عباد يديروا لي HDR افيك سيت ايفي لا. بون سي موش 100% سي موش باسكو تشوف هنا يخرج لك هاد هولو. كان يطلع هولو، كان يطلع غوست ايفيكت فايس هادو. اون فوا تكليكي تزومي تقدر تدني بهدايا مع فينتر صغيرة هناك حاب دوبل كليك دي زومي كليك 100% سي با انتيريسون 125. بون مانيش نتريتي لا فوتو جور تريتمون باش بوبلي، يعني نفهمكم شاك سلايدر واش يدير. دا ما كان باش تشوفوا ان افون ابخي دايما كان اكس يغريك. بون يغريك كاتبينها بصح هادي كيفاش كانت هادي كيفاش ولات. تزيد كليكي يقسم لك لا فوتو سور دو باغ اكزومبل. تحب تني هنايا كيفاش كانت كيفاش ولات، او بيان العرض او بيان هكذا. كاتبلك افون ابخي. بعد تحب تعاود تولي كليكي على فوتو نعاودو نولو من كل. لا فيبرونس. لا فيبرونس elle va donner de la vie aux couleurs. زيدو مي مش كيما ساتوراسيون قاصحة اكتر. شوفو بلي كاين ديفيرونس ما بين هادي وهادي مش كيف كيف. اون اوتر شوز، عندك ان سلايدر تحطوه في نيمبورت كال فالور تحبي يولي للزيرو دوبل كليك يولي لك للزيرو. on va donner un peu de couleur هكذا. بعد لا سيكسيون لا ساتوراسيون تزيدها تنقصها خليها هكذا ماشي مشكل. من بعد عندنا لا كورب دو جي ان دو بارتي. لا كورب فيها دو تيب، كاين اللي يحكم هكذا يهبط تسمى بلي سلايدر هاك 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 هاك، او بيان كاين يحكمها هكذا بلي بوين. كري ان بوين هنا، بوين هنا، نطلع البوين هذا شويه هكذا نصمدو فوالا. بون لا كورب و ليستوغرام انا خمم ندير لهم فيديو ليهم وحدهم باش يفهموا الناس. لا كورب سي غرادوي دو نوار او بلون، تسمى منا نوار بلون. لي بوين لي تحكموا تهبطوا الفا حينقص لا لومينوزيتي، طلعوا يزيد لا لومينوزيتي في اون سيرتين ريجيون. فوالا هذا يخدم على الهايلايت، هذا يخدم في لي زومبر. بالك ندير عليها فيديو واحد اخر، مانيش حاب ندير فيديو هذه طويله بزاف. من بعد نجو دي اس ال تنت ساتوراسيون لومينونس. لا تنت هي دوكا تخدم لي كولور، تخدم كل وحده وحدها سيباري كولور. باغ اكزومبل عندي هذا الاورانج نبدلو روج جون نبالونسيه كيما نحب.
فوالا. لو vert بالونسيه لو بلو بالونسيه. هادي لو بلو يتبدل من انتر فيرسيون ماجنتا، تحكم قاع لي كولور تبالونسيهم فير اون اوتر كولور. لا ساتوراسيون دوكا تحكم في لي كولور، شاك كولور تحكم وحدها. باغ اكزومبل البلو حاب تزيد البلو هذا تاع السما موش يبان غير سحب تشيني، بصح راني حاب نزيد البلو نزيد البلو، حاب نزيد شويه الفيولي نزيد شويه الفيولي، حاب نقص لورانج نقص لورانج. دونك كيما تحب. لا ساتوراسيون تحكم في لا ساتوراسيون تاع لي كولور كل وحده وحدها. La luminance c'est facile. عندك l'orange par exemple تحبو plus clair, plus foncé. Ce que le jaune kiff. Ce que je conseille c'est faut pas exagérer sur les sliders parce que يولي بان لك ان effet باين بلي facile à distinguer بلي خلطت في les chaînes de couleur color channel بونكلي تحبهم تو قاع مستفين مو بعضهم. فوالا تاع ساتوراسيون لومينونس. هنايا كولور تسيليكسيوني لا كولور ويعطيهم لك بين ثلاثه اوليو تخدم تانت من بعد ساتوراسيون با لومينونس، لا تخدم اورانج عندك تانت ساتوراسيون لومينونس، جون تانت ساتوراسيون لومينونس ايتترا. ان بي vous avez compris بين نوار اي بلون تخدم على لومينونس le mélangeur de couches تاع فوتوشوب. le virage partiel هذا وشنو؟ virage partiel نحكمو لي هايلايت ولا لي زوندرو البيوضا نبالونسيوهم vers une couleur ونحكمو لي زون سومبر نبالونسيوهم vers une autre couleur. par exemple les hautes lumières نبالونسيوهم vers l'orange وعندنا لي زومبر نبالونسيوهم vers le cyan. دونك كل ما تزيد لا ساتوراسيون كل ما لي زون سومبر تزيد فيهم هاد لا كولور. نروح حتى ل 100% باش تشوفو. par exemple خلوها هنا وكيف الهايلايت كل ما نروح كل ما نافونسي كل ما تزيد فو با اكزاجيري غير هنا. ومن بعد بالونس جور تميكسي كتر هكذا ولا كتر هكذا، انت تمد لا دومينونس اللي ما تحب اسكو لهاد لا كولور ولا لهاد لا كولور. سي تو جينيرالمون هنا الفيراج بارسيال مكاش حاجه كبيره، لا تقدر تسيليكسيوني لا كولور تاعك ديريكت بلا بيبات كوم سا. من هكذا تخيروا لي كولور فلاكس دي زيكس وفلاكس دي زيغريك تخيروا لا ساتوراسيون. وباش تحبوا تاكتيفيو ان موديول ديزاكتيفيوه سهله، تقدروا تعبزوا هنايا باك انا ديزاكتيفي لو فيراج بارسيال باك انا اكتيفي شو غادي سويتش اوف اون. دوكا ديزاكتيفيو ونكملو نشوفو لا سويت. هنا عندنا رانيتي تاع ليماج هنايا نشوفو لي كران عبزو الت ودني التصويره هادي كيما كنت تشوفو مصوره بايزو 100 دونك ما عندناش بزاف لي كران نقدر نمدو شويه. لومينونس هادي تو سكي ريدكسيون بروي وكان بون هنايا لو كان نزيدو شويه نكزاجيريو باش تشوفو يخرجونا لي كران هادوما فو ميو ما يكونوش بون. هاي ليك ليماج كيفاش كانت سي فري كال باغي بوكو بلو نات مي بزاف تشوف تبان ديسينيا غير تزومي تلقى لي كران بزاف سي با انتريسون. عندك تصويره في لي كران انت تحب تنحي لي كران عندك سلايدر لومينونس عندك سلايدر كولور هادو كيكون الايزو تاعك عالي بزاف تستعملها. ديتاي تنقص ديتاي تزيد ليساج كونتراست ايتترا. هادو ما صافا تاو ليماج تاعك كيفاش عامله. باغ اكزومبل انا في ليماج تاعي ما عنديش بزاف لي كران نستعملش ريدكسيون بروي باسكو انا دوريجين ما عنديش لي كران. ومن بعد عندنا كوريكسيون دو لوبجيكتيف كيما قلت لكم كاع لي زوبجيكتيف فيهم ديستورسيون في توتو كاتريام اللي ما شافوش يروح يشوفوا باش يرفد شويه لي زوبجيكتيف. يعني كاع لي زوبجيكتيف معوجين وعندهم فينيطاج في لي كوان، يعني هاد لو كوان شويه صومبر على الميليو ميم كان تصور ورقه بيضاء كيف تلقى في لي كوان شويه مظلمه على الوسط. كي تعبز كوريكسيون ديجا هو ينحي هداك العوج
هادي كتمعود شويه في كوتي ولا قبالة، واللي كون كانوا مظلامين وعاودوا ولاو بيان اكسبوزي. دوكا كاين دو كا، كاين سوا لو كا وين لوبجيكتيف تاعك يعرفو ديريكتومون لايتروم، سوا ما يعرفوش. انت تروح تخير لا مارك تاع لوبجيكتيف تاعك، باغ اكزومبل انا كانون 28 ملم عرفو، باغ اكزومبل بلي ساميانغ ما يعرفهمش، روح نتايا كليكي ساميانغ بلا بلا بلا، خير لوبجيكتيف تاعك يمدلك ديستورسيون العوج شحال تحب تنحي تحب تخلي، الفينيطاج شحال تحب تبيضها في ليكون، بالك الريزولطا راه طالك اوتوماتيك ما عجبكش تحب تزيد بيضة تحب تزيد تظلمها. هذا ما كان. هنايا كولور نا بازيك جامي استعملت دائما ندخل بروفيل انكوربوري كولور ولا مانيوال. كولور ينحيك لي زابيراسيون كروماتيك. شنو هاد لي زابيراسيون كروماتيك؟ بالعاني خيارت هاد ليماج هاجا لي زابيراسيون كروماتيك. هنايا كي كان الضوء ان فول كونتراست يكون يجيكم واحد لي كولور، هاد الفيولي ولا هاد لو فيغ هنا في الكوتي شويه فيغ، هادو ما ستنديفهم لوبجيكتيف باش تنحيهم كليكي هنا او نقصهم مي منحهمش 100%. باغ اكزومبل هادوما لي بلو لام هنايا تنحاو 100%، لي فيولي نقصهم بصح ما نحاهمش. دونك انا نحكم لي فيولي ونديه الكري، نزيد نسيليكسيوني شويه منا شويه منا هكداك، وبقى ان كونتور خفيف هنايا. بون ما يديرونجيش فريمون باسكو بعيده كنا مزومين بزاف. و مانيوال هي لا ديفورماسيون تاع لا فوتو مانيوال، سلايدر هاوليك واش يدير يغونفلي. باغ اكزومبل هادي حاب ينحي افيف تاع الفيش اي يعبز هكذا برك، من بعد يعاود يزومي كروبي. مازال ما هضرتش على هادو واش يديروا هو. هادي التعوج فيرتيكال، هادي التعوج هوريزونتال، لا روتاسيون تاع ليماج، ليشيل، اسبي تحبزها ولا تجعلها. و كي دير هاد لي زوبيراسيون كاع ويجيك هاد الكونتور الابيض تحب ما يجيكش، عبز جوست هاد القفله تعاود تركادري لك وحده اوتوماتيكمون. من بعد نهبطو كاين لي في هذا ستانفينيطاج هاولي واش يدير بيوريتي اوت لوميير. هادي جوست تبدلكم. من بعد هنايا تلعب بهاد الفينيطاج، تجيبو او ميليو اروندي كتار ولا ماشي اروندي، بروغريسيف ولا بريسك، اوت لوميير تاك تاك. اللي في تاعنا هذا، ولا تروح دون لوتر سونس وين يولي لك بلون سي تو با سوسي. عندك لي غران تحب دير لي غران زعما تصور صويره نواري بلون تحب ديرها ستيل تاع بكري، و تحب ديرها لي غران فوالا منا، وتخير لا طاي دي غران تخير كلش. بيرسونيلمون جي جامي اوتيليزي سا. ومن بعد نلحقوا للديرني موديول ولا الديرنيير بارتي هي لي طالوناج تاع لا كاميرا. هادي هي بون تجيري بها لي كولور، ديجا عندك دي بريسيت واجدين. سينون تحب تبدل لا تانت كيما تحب، فوالا عندي تبدل من هدا تخيل لا ساتوراسيون تاعها، تبدل منها تزيد نتا لا ساتوراسيون تاعها بنا معجبتنيش. عادي تزيد لا ساتوراسيون تاعها كيما تحب. من بعد تحب منا زعما تعاود عاودو لي موديل، بعد منا تحب تعاود تطلع تنقص لا ساتوراسيون تاع تشيني، لا ساتوراسيون تاع لو روج. سي دي زيكزامبل برك. من بعد نجو لهنا الفوق واش عندنا ديجا هاد الكادنا واش دير هذا الركادراج. الكادنا دي واش دير تكارتي لك لو ميم اسبيكت راشيو، تسمى الطرورة تبقى كيف اذا كانت واحدة 16 فيهم تبقى 16 فيهم، اذا كانت 4 تبقى 4. نتا تسيليكسيوني واش راك حاب تنحي الكادنا، تقدر تهبط هذا وحده وهذا وحده. من بعد
ديجا هنايا عندك دي فورما شغل يعطيهم لك ديريكت دي بريسات. بعد هنا عندك لونغل تحب تدور التصويرة تاعك هكدا ولا التصويرة هكدا بتحكم لوريزون تاعك. سينو كيتلفلك احكم مسطرة حط ان بوين جبدها الاوتر بوين باش تكون مستقيم شغل تكون نيفو عبوز واحد هاد فوالا سي تو. اجوستي ليماج تاجوستي الكادر وحدها مور لا روتاسيون. هذا سي كوا هذا سي لا سوبريسيون ديفو زعما باش تكبروا البانسو ولا هي منا بصح تقدروا بلا مولات تاع لا سوري تكبر وتزيد. سوبريسيون ديفو واش دوك نوريكم شنو باش تفهموا ديريكت. تعبوز سيليكسيوني لك تبدل حاجه بحاجه. Je vous conseille pas trop ديروا هادي Lightroom هذا سي بلوتو طرافاي تاع فوتوشوب مي بور دي بتي ديفو تقدروا ديبانيو بلايتروم. ومن بعد عندنا سوبريسيون دي زيو روج كي يكون عندك ان بورتري باغ اكزومبل فيه لي زيو روج تقدر تنحيهم اون سيليكسيون من بعد لا تكنيك. ومن بعد عندنا فلتر غرادوي هذا واش يدير سي ان فلتر باغ اكزومبل نقص في الاكسبوزيسيون. هذا الفلتر ستان ديغرادي من هذا التري من هاد لا لين ستان ديغرادي. ومن بعد دوك راني حاكم هاد لابارتي دير فيها واش نحب. فوالا باغ اكزومبل نقص نزيد الاكسبوزيسيون نقصها نزيد نحي لي زومبر نزيد نحي لي زومبر نقص هايلايت نزيد كونتراست نزيد ساتوراسيون نزيد بلا بلا. وفي كونترولي هادي ومن لهنا تجي اون ديغرادي تحب تحكم ان بوين هاوديك تحب دير واحد اخر ديرو من تاني هكذا. تحب تسبريمي واحد سيليكسيوني ديليت سيليكسيوني ديليت قفلتها كلابي نح. هذا من بعد هذا سي لا ميم شوز سوف كو لا فورم اي اروندي. وإذا راك حاب تنفرسي باغ اكزومبل هادي نورمال و برا ظلام انفرسي لو ماسك دونك تولي تخدم بون نخدمو على الداخل نخدم على برا كليكي هكذا تخدم على برا ساتوراسيون بلا كيف كيما تحبو برويناتي تحب سوبريمي تحب تبدل لا فورم تاعو داك فوالا تحب سوبريمي ديليت ما وريت لكمش معليش دوك نوريكم هنا. ومن بعد الاخر يبقى لنا البانسو ديجا تغيرو عطيت البانسو تيب ا تيب بي نعطي كونتور بروغريسيف دو بانسو باسكو كونتور ديريكت بون دوك نوريكم اوباسيتي بلس 2 اكسبوزيسيون بلس 2. هذا سي ان بانسو دور كي نزيد لو كونتور بروغريسيف يولي ان بانسو هكذا. الكونتور تاعو عندك ان ديغرادي دور فوالا. كونتور بروغريسيف البانسو تكروري واش تحب فوالا زعما نحب غير هنايا هكذا. من بعد تجي لهنايا تغير قال انا نحب نزيد ساتوراسيون الفوق ما زدناش ما بدلناش الارض عليك تاكتيفي ديزاكتيفي الارض ما تبدلتش غير كان سيليكسيوني البانسو. وين تلقاهم سيليكسيوني البانسو حط لا سوري عليه تولي لك اون روج. باغ اكزومبل راني قصت كاع هاد لونطروا لهنايا راني حاب ما نقيسوش ندير افاسي كليك لهنايا نشوف هذا كاع ما نقيسوش راني قصتو حاب ما يكونش في لا سيليكسيون حاب هذا ما يتبدلش. نولي نشوف سي دوكا ماهوش مسيليكسيوني بصح مازال عندي ديكو هنا ديكو هنايا ديكو في الجامع هنايا. نعاود نشوف صافي شي مازال كاين ديكو هنايا مي بون فهمتو البرانسيب دا هو صح. عندكم بانسو هنايا تحبو تزيدو نوط بانسو كليكي على نوفو وزيد ان دوزيام بانسو دير بيه واش تحب في ليماج تاعك داك باش تسوبريمي تاني كيف سيليكسيوني سوبريمي. ومن بعد تحب تعاود كليك هنايا تعاود تدخل تعاود تشوفو نعاود نشوفو ان افون ابري
فوالا كيفاش كانت لا فوتو، فوالا كيفاش ولات عجباتك هادية راك حاب تكسبورتيها تخرجها من لايتروم باش تحطها في الويب ولا تحطها وين راك حاب. لا بروميير ميثود سي يجي لهنايا اكسبورتي فورمات دي ان جي غرافي ان ايماج خلطة اكسبورتي ديجا هنا تخيل لا ديستيناسيون تاعك راك حاب تكسبورتيها. لتحت تغير الاسم اذا حاب دير ان نون بيان سبيسيفيك ولا هكذا. سبريمي لي انفورماسيون بيرسونيل، سبريمي انفورماسيون هادوما تاع الميتادوني، لوغو اذا حابين بري كونفيغوري هذا نديرو عليه تويت ولا دير ان ريديمونسيونمون اذا حابين. لا كاليتي اسكو 100% اسكو 70%، l'espace couleur، format تاع لا فوتو، format تاع لا فوتو، لا ليميت تاع لو بوا. زعما عندك مينياتور يوتيوب يقول لك 2 ميغا ماكسيموم، هنا انت تليميتيها في 1.9 ميغا exemple. Après tu cliques exporter. Sinon la deuxième méthode nous le développement هنايا sélectionner chaque حاب عندهم تكليكي اكسبورتي تعاود تخرجك لا ميم فenêtre. نولو ديفلوبمون حاجه خفيفه باغ اكزومبل هاد التصويره خدمناها دوكا هاد الزوج حابين نابليكي لهم لي ميم زيفي. كونترول سيليكسيوني هاد لي دو فوتو ريح في هادية on va synchroniser tout synchroniser et hop. واش درنا هنايا كاع راهو هنايا enfin واش درنا في هاد لا فوتو الاولى راهو في لا فوتو دوزيام راهو في لا فوتو تروازيام. وحنا برك نزيدو لا لومينوزيتي باسكو دي فوتو ماشي كاع كيف هاد لا تكنيك يستعملو كي يكونو لي فوتو قريب كيف. L'équipe, c'est la fin de cette vidéo. J'espère que vous avez tout le maximum. Partagez-le avec vos amis. J'aime la vidéo. Abonnez-vous. Cliquez sur la notification avec le petit cloche. Et n'oubliez pas de proposer les thèmes que vous voulez dans les tutos sur la page Facebook. Le lien est dans la description. Dire j'aime. Abonnez-vous sur Instagram. Partagez partout. Enfin, pas partout. Peace.